مارا هندريكس صاحبة الصوت اللؤلؤي ولدت في الأركنساس في الولايات المتحدة في العام 48 وهي تعيش في السويد منذ العام 77. شاركت مؤخراً في المنتدى الدولي للمبادرة في مدينة ليون. بالطبع صوتي هو جواز سفري، لدي جنسية لكن صوتي هو جواز سفري، وبفضله أنا مواطنة من العالم. التفاعل بيني وبين الجمهور خلال الحفلات هو خيمياء خاصة. يمكنني التكلم إلى الجمهور دون استعمال اللغة بل عبر الموسيقى. إنها هدية رائعة حصلت عليها. And we communicate and we touch one another. So it's a great gift that I've been given. وباربرا غنت في أعظم دور الأوبرا من حول العالم وفي مختلف اللغات، كما أنها فنانة ملتزمة بقضايا السلام ومساعدة اللاجئين. وهي نشرت مؤخراً مذكراتها في كتاب بالفرنسية تحت عنوان طريقي ما فوا. ربما شيئاً للموسيقيين الشباب كون ظروفهم صعبة، إنهم يتعرضون لضغط شديد، وأنا أنتمي إلى الجيل الأخير الذي تمكن من إمضاء 40 عاماً لبناء مسيرته، وهذه بركة. ملائكة عدة رافقتني خلال حياتي وأشعر بالحاجة بنقل هذه الشعلة، وهذا الكتاب هو وسيلة للقيام بذلك. لدي الكثير من السجلات يمكنني أداؤها في 20 عاماً المقبلة دون أن يتطلب مني ذلك التعلم أو التدرب على أي شيء، لكنني بحاجة لتعلم أشياء جديدة على الدوام. وباربرا أسست ماركة خاصة بها آرتي التي تسجل أغانيها، كما أطلقت ألبوم لأعياد الميلاد بعنوان Shout for Joy. جولتها العالمية في العام المقبل مقفلة.